حمسة دياي بالبصل والفلفل الملون. عندي هذه، شوفوا، صدور الدياي، راح اقصهم شرايح طويلة، شوفوا، نفس الشاورما كذي، لا هم متبلين ولا شيء. شوف ايش حلوهم fresh. شوفوا، قصصت الدياي طوال وعلى الچولة، ما راح احط لا زيت زيتون ولا شيء، حطيت ولا نقطة زيت زيتون. نفرشها كذي ونخلي تحركون الدياي كذي. حطيت البصل على جنب، فلفل ملون، ثوم powder. طبق صحي لذيذ، تاكلون وانتو مرتاحين، بس مو كله عاد. احلى خبزه بحشيها في الحمسه الحلوه، بس كل شيء بيستوي عندنا. ومع اجمل لقطة واحلى طبخه صحيه، شوية mustard او خردل، حطوا كثر ما تحبون، طماط مجفف. هذه بطاطا حلوة سويتها بالفرن بدون ولا شيء، بس شوية ماي، تاكلونها على طول. يصير شوية تبون تدلعون. ما حطيت جبن، ما له داعي. شوفوا، في احلى من كذي؟ طبق لذيذ وصحي، شيء ينن. وانا حطيت بعد معاه من الاتشار. طبقوها، تستحق.